أصدقائك بيلعبوا دور كتير كبير بحياتك، لأنه بيأثروا عليك بعدة طرق. ممكن يأثروا عليك سلبياً إذا كانوا من نوع الأشخاص اللي دايماً متشائمين، دايماً بنقوا ومش عاجبهم العجب، يمكن عندهم مشاكل كتير وهموم عم بتجربي تساعديهم وما عم تنجحي. هيدا الشي ممكن يسبب لك توتر وانزعاج، وبتحسي حالك دايماً منك مرتاحة معهم. أما إذا كانوا من نوع الأشخاص يلي متفائلين وبحبوا الحياة ومتحمسين ودايماً عندهم نشاطات وظهرات، هول الأشخاص بخلوك يكون عندك طاقة إيجابية وتكوني محمسة للحياة، وكمان بخلوك تزيد ثقتك بنفسك وتكوني محمسة لتنجحي أكثر بالحياة. أصدقائك بيأثروا على ثقتك بذاتك، كمان على مزاجك وأفكارك وتصرفاتك، لأنه ممكن كمان يغيروا لك رأيك بمواضيع مختلفة. مشان هيك كتير مهم تكوني واعية لشو عم ينقلوا لك أصحابك.